اللهم صل عليك يا رسول الله. الزردة فوساكي الله يبارك الشبح ولا ما يقوى الغاشي. شبحة سواتي غير شبحة الزيارة ديوسان شان شوان فرحان وغادي يدوم ربي الفرح ان شاء الله. قابل سنعاود في ذاك ان شاء الله. هذيك صفو نحاسب بولاون، هذيك صفو الشرب بولاون، هذيك صفو الحسد بولاون. هذا يا وافد وبريدش بحنا ربحنا في دي بجنافة، غادي بجنافة تسمع الخير والخير شوف قبل الخير بشرى يماني. اليوم المقام ديسكان غير البولي عرفت ما نقلان ديال المقامي قلان وقبل avant, bien avant l'islam il existait المقام ديال الميسورة، لأنه الميسورة تنصلي ماشي المية دي يروح ويروح تسي المروك. هما قلنا دي يروح تسي المروك، c'est un Marocain missionnaire من قلاتي اللي من الميسورة انا صليت ازيك مساكين دقيق انا امغبول دقيق تافي مانيس هادي عندي غادي يسو غادي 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 يسو غادي يقص. donc c'est un lieu يعني مقر كان كتخوف هذا لا خديجة خديجة يعني مقلس ديال الله يبارك فيك. كل كل بس قدم الناس زادة زايد الناس وراويس اش عندي نظن دينا ان شاء الله غادي ندير بيس البركاس هذا حميد شنو شنو تيزي صافي من المسورة؟ أمي شنو تيزي صافي من المسورة؟ oui خدمة une chanson في المسورة صافي. ايوا كيسني شنو عبد الحميد الحاج باش les titres, la chanson. ديما المسورة direct. المسورة هذه ربي نزور نقرا ان شاء الله المقام شهور تواش تولد مثلا اربع ليلات الور تنشبع نتدع نور تدارة وان شاء الله ويعطيكم الصحة. كل مرة الزردة ان شاء الله على يوم البركة على الخير اللي يتسلموا صيف كلنا نجيو الناس هكا سلاتني كل خميس تسكيرهم يتيبنا ديون بوري ياك ديون نفر أربعة كي كان تصبحوا les maçons, la menuiserie, la charpente يخدم الدار رمضان عنده الحج وقاقين la charpente. نظرا في شراء ولا نتوالى على مش تقول في الدعاء. ودي إلاسين ما من صدمة ودي يصرغوش يوغد أتنقيس سيفير زمزم ما منصورة غير يقدر شرطة إما يا منصورة غير حد وديع ودي يصرغو ميواه ودي يصرغو فيها إما منصورة وين ولا حاجة سياوي. وين تجيغ الغريب ها يسري غير الخوان ذكرا كرا يولي ما وين تجيغ الغريب السيف عزيز الناس ساولا غير الميسور دو عساس من باب الحاج عيات لبسة الحرير لبسة التيناك دو بارنوس يتملاكو ضرب كل غير ويخطفوا دار مرة مرة في موراقي وكنا ميشلي تروح غادي كان ميسوراقي كان ساعة البارح ساعة البارح ساعة البارح نمقرا تجي البارح مش كنسا دي الجيران من النقطة يروح للعسكر هناك تجاج هناك غير كان واش نقني تبدا من تغات العمبال هي ماذا شي مسكين ولا مشطوح يويو تريت فعلولي تنكرو كمليني راسولين تنا باش ما تلفظ علي تنا باش كل شيء البلاط ديال زيك هذا في كل ناس تاخريت إذا أنت تبون بدل سوري دوتو تاع تسمعني سوري كتاع زيدا ناس بومبا ذاك دوم دار لا ينا جوغال تشوف تدخل يمكن بومبو تاع قاعد نجيب يمكن بومبا لكن حفوها كان كانت تاقي البومبا ثاني وقالوا لكن بضغونا جاء غير العسكر ينطق ينطق شافني وانا سي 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 الفرنسي بومبا داك نازل يعني نازل من كنشوف أصلا من الله بداوان آتي ذي مولانا تمون آية الدرجة عليان آتي مولانا تمون طالبكم ضرب ربي طالبكم ضرب ربي عبد ما تزيد تأبون الله الله أكين النوم الله الله أكين النوم أرنقانو لا تنودون كما يما من صورة وديوسان غرام يوجا أتبوق تلقطا إديوسان سيبر زمزم كما يما من صورة وين وانا لحاجاتي يا وين الله الله أكين النوم الله الله أكين النوم زبدة صنبيني زبدة إن شاء الله وتسبس سكوال سبول سبول يسقط شعيما ميصورة حملها تمنى غيس اسكت غسا غسا نوغا ان شاء الله هذه اقدش هذه لا كوي كذا قدش ماشي وحديه سياري كاس نتا تاكيس لا وين تا افوس تكفوس اتنسى عاد الشغل ما الميصورة انت تدع الججره كل تججره Partout, وغادي الفنان يبدا في الفران سواء داك الزيار الصور ماكينة تدار داك تبدل تيجونك ودان ساعة مع السفرة والمشروع يجي الساعة التالية دابا جو هنا الساعة التالية مقطوع إلا خاص نكون قيمة ما سنحط مليح ان شاء الله كده كنت نروح نرجع أدواني لها وين تروح نرجع وين كذا. ونسانا الحدا ونضرب العجيات خمس كبر وصلنا كل شيء أرفع جوابك اللي ممنين مرة. عسلامة لينا المنصورة في إن شاء الله دا السيقة نربح دا السيقة ديال خيرك ذربحي وسا هي تدار في مرة في الغاشي مرة بس كي مرة بلا الكسل ويثورا الغاشي مرة في الفرحان هذه يسدو ماركم فور إن شاء الله تقدر غتعملوا وتعملوا غتسلم كثار وتقوشي داين عيش فرحان داين ديال خير. ان شاء الله تعدى بيان والسلام غشير فرحني ركض شان بيا فرحان ان شاء الله باش نتعاود. الجرس القطني ان شاء الله تعمل. الجرس القطني نايس صح. ثلاثة vraiment ماشي كنت ساعدين avant. الحمد لله الا الغاشي الا كلش. ان شاء الله تكمل هكا chaque année كل سكواس. مات هادي سمي لا التوفيق نتا الدارس مركز همس مطوس. ان شاء الله هذا سميك صباين كسو سميك صباين داوسو غادي الشعصة بيسافاس ان شاء الله تملي تجمع صم قرانت افوس دكفوس هاد معاون نتاعكم في لنا توفسوس هاد مستهامن ديال الخير عشان يبان ثاني يبدا الخير هم قران زاد بوسا في يفرحوا مشروح يفرحوا قران يفرحوا ولاد الضيوف الجنة.